text فيه. نطلع هون على اول شيء عندنا هذا. هون راح نبني البوما 560 روبوت في ال robotics toolbox. حتى نبني لازم تكون عندنا ال table تبعت ال A i minus 1، alpha i minus 1، D i و theta i، زي ما بنيناها. بنطلعها من ال forward، بنطلعها من الروبوت، بنعمل examination لل robots، بنحط ال frames، وبعدين من كل frame، من كل link و joint بنطلع ال parameters. هلا حتى نشغل هذا بنعمل بنضيف ال path تبع ال C RVC 910، بتكون حاطينها في مكان معين عارفينه بتضيفوا عليه، وبعدين بنعمل startup. startup بتشغل ال RVC. اذا في figure شغال او مفتوح انا بسكره عشان يفتح ال figure الجديد. هلا هذا مبني راح ندخله على ال standard Denavit Hartenberg notation. Standard Denavit Hartenberg notation نستعمل في كل link من ال links نستعمل alpha i، A i، D i، theta i. ما بنستعمل ال modified، ال modified اللي هي alpha i minus 1، A i minus 1، D i و theta i. فكل link من ال links هذول راح تاخذ standard notation مش ال modified notation، okay؟ هم نفسهم بس بنعملهم shift. يعني انت هون لما تدخل على ال link بتدخل alpha i و A i و D i و theta i. وزي ما حكينا اذا كان هال joint revolute ما بدخل لهاش theta i، اذا كانها prismatic بدخل لهاش D i، بصير هذا variable، واحد من هذول الاثنين بصير variable. دائما alpha i و A i constants. فعندي هون هلا نستعمل ال standard DH notation، وراح نيجي هون هلا على كل واحدة من ال links. هلا بتتذكروا حكينا هون عندي object، في عندي class اسمها link موجودة ومعرفة في ال robotics toolbox. هاي ال class في لها parameters، ال parameters اللي هون راح نعطيها، اعطيناها D اللي هو راح يكون D 1 يعني، ف L 1 D 1 هذا بس الرمز تبعه قيمته 0، A 1 الرمز تبعه قيمته 0، الفا 1 وقيمتها 90 درجه. نفس اللي على ال table هذول. ايش هم هذول؟ نفس على ال table بالضبط، بس الانتباه اللي بدك تنتبه عليه انه هون لواحد بندخل D 1 A 1 الفا 1 variable alpha، صح؟ Alpha variable. تمام بالضبط. هون theta variable، بالحالة هاي theta variable ما دخلناه. Okay، وست link انا بالبوما. وعندي 6 links، نعم. بس فبتروح على ال table، بس بدك تنتبه ال table احنا بنيناها modified، فكان في اثنين نازلين معمولهم shift لتحت، بترجعهم shift لفوق بصيروا كلهم لهم نفس ال index وبدخلوا بنفس ال index. هاي اسمها standard DH notation. فبدخل هذا D 1 A 1 الفا 1، D 2 A 2 الفا 2، D 3 A 3 الفا 3 طبعا والى اخره. ومفهوم هون انه ثيتا 1 ثيتا 2 ثيتا 3 ثيتا 4 ثيتا 5 ثيتا 6 هم variables، فما بدخلهم، ومباشرة اوتوماتيكيا بفهم ال class تبعت ال link. هلا هاي صارت instance of the class link، okay؟ في عندي class، واذا عملت generation ل object له class link بصير هو instance، حاله من حالات او شكل من اشكال او عينه من العينات اللي لها ال class link. زي ما قلنا في boy، في عندي class boy، اول طالب احمد هو instance of the class boy، okay؟ خديجة هي instance of the class girl، okay؟ في class اسمها girl، في class اسمها boy، بس احنا عملنا instance منها، اعطيناها اسم، اسمها بالحالة هاي هي L1. في شغله مش عندنا هسه، عندنا الثيتا هي ال input لندخل لل forward kinematics او ال inverse. لل forward kinematics رح تكون theta input. هون انت اعطيتها قيم صح؟ انا ما اعطيت ثيتا، وين theta؟ Alpha، هاي الفا. طيب. A D، theta ما اعطيتها قيمة. طالع اثنين. هاي قيمة لالفا. انا هون عم بعطي الرمز او الاسم تبع الفا، سميتها واعطيتها الرمز، okay؟ او قلت له انه الفا قيمتها هالقد، A قيمتها هالقد، D قيمتها هالقد. كوني سكتت عن ثيتا معناها هي variable. عرفنا ال six links هدول من هون، ما حكينا لسه شيء عن ال base وعن ال tool. ال base وال tool رح نخليهم لبعدين. فاحنا هون خلينا ال frame zero منطلق على frame 1، بعدين رح نعرف ال base ورح نعرف ال tool separately. هاي الارقام اللي موجودة هون اخذناها، فيها اختلاف بسيط بين الارقام اللي مخزنة في ال robotics toolbox والارقام اللي احنا دخلناها هون. هلا بعدين دمجنا هدول ال links. هلا لاحظوا L1 ل L6 لو اجيت دخلتهم هون في ال robotics toolbox او في ال command window. وين صار عندي ال command window؟ من هون. هي عندنا ال command window هون. شوفوا ايش راح اعمل. دخلت انا ال links الستة، okay، دخلت link 1 link 2 اعطيته اياهم. اذا عملت enter هون، هلا قلت له L، L هو object واحد. okay؟ L object واحد مكون من 6 اسطر. فهي L1، هي L2، هي L3، L4، L5، L6، okay؟ وحتى اذا بنطلع، خليني احاول اكبر ال text من هون، اكبر okay، هي theta Q1 D، theta هون هي عرفها انها variable فسماها Q1، Q2، Q3. وفي ال forward kinematics هاي راح تصير input، Q1 ل Q6 راح يصيروا input، وال output راح يكون ال orientation وال position تبعت ال tool. هاي ال variables الثانية. هلا اظن هون اظن بعرف كمان ال joint، هيعرف ال joint انها revolute. okay، تعرفت ال joint انها revolute مش prismatic، اوتوماتيكيا انفهم من السياق. okay، نرجع هلا هون على ال text. اذا هي ال text دخلنا L1 ل L6 وال values حكينا مختلفة. هلا رح نجمع هدول كلهم في 1 في class عندي اسمها serial link. على فكرة serial link مختلفة عن ال closed link اللي اخذتوها في ال 5 bar link مثلا، هذاك closed، هذه هون open serial link، شبكت ال links كلهم هدول مع بعض. ففي class من ال serial link انا عملت instance منها، ال instance شو سميته؟ our P 560، اعطيته اسم، هي الاسم تبعه، وال links تبعته معرفة عن طريق ال capital L. فراح اخذ هلا هذا نفس الشيء راح نحطه هون. هي عرفنا serial link. فهلا هذا اذا طلعنا عليه هون هيتعرف هذا واحد من ال serial link، instance of the serial link our P 560، له 6 degrees of freedom او 6 axes، R R R R R R كلهم revolute الستة. standard هاي according to the standard Denavit Hartenberg notation، DH notation. هذه ما مش انا مش متاكد ال fast R عندي. هي هون ال parameters الان اعطاني ال parameters. ال parameters عرف ال joints، عرف ال thetas الستة هذول variables فما حط لهمش قيم اصلا. هي عندي ال D، لاحظوا هاي ال table في ال standard Denavit Hartenberg notation، لانه ما فيش shift بال alpha وال A لتحت زي ما كنا نرسمها، فنفس القيم بس عملناهم shift. اذا صفى عندي رقم واحد، هاي راح تكون D واحد، A واحد، الفا واحد. الاوفست هو لو انا الزاوية هاي بدي اخليها تبدا من قيمة مش صفر، ممكن اضيف لها قيمة معينة. فبدال ما متذكرين ال pose تبع الروبوت كان هيك، لو انا بدي احط اوفست لهاي الزاوية ممكن مثلا احط لها قيمة معينة، احنا هون حاطينها zeros، بس ممكن انا اقول انا بديش اياها، بدي اياها دائما تكون 30، حتى لما Q 1 تكون zero بدي هاي تكون 30، بقدر احط اوفست معين، هون احنا مش حاطين اوفست عليه. هاي الزوايا المختلفة زي ما عملناها بالمحاضره، زي ما عملنا بالضبط بالمحاضره، طلعنا هدول او دخلناهم ال D's وال A's وال alphas، وهدول طبعا ضلوا variables. في اضافتين هلا، في عندي ال gravity، ال gravity مهمة لما نيجي على ال dynamics، بهمني اعرف انه ال Z axis في gravity قيمتها 9.81، يعني انها meters per second square، انه احنا في field في gravity، مش في شيء ما فيش فيه، ما فيش فيه وزن، لانه هذا راح ياثر على ال dynamics في اتجاه معين، وحكيت له كمان باي اتجاه موجودة ال gravity حسب ال fixed frame، ال universal fixed frame. كمان في عندنا هون ال base وال tool، انا ممكن ال base ابعدها عن ال zero، عن ال frame zero، انا هون مش محركها. لاحظوا هون اطلعوا ال base، هاي اول شيء هاي شو هي؟ هاي ال matrix ال 4 by 4، تمام. وايش احنا سميناها؟ transformation، homogeneous transformation. هلا هذا الجزء شو بيمثل؟ rotation. rotation، واحد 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 معناها فيش فيها rotation، مش هيك؟ وهذا بيمثل هذول الثلاثة بيمثلوا translation zero، اذا هي مش عامله شيء هون، لكن انا ممكن ارفع هذا الروبوت، امسكه وارفعه على قاعدة، اذا رفعته على قاعدة وتحركت هاي بال Z، شو بصير عندي ال base transformation هون؟ مثلا بصير عندي نص متر، اذا مسكته ورفعته على قاعدة نص متر، او اذا حركته بال X وال Y مثلا نص متر نص متر، بحط هون نص متر نص متر، معناها ال base في اختلاف ما بين ال base و frame zero. نعم دكتور، مش لازم minus 9.81؟ هاي انا بتوقع، انا بعرفش ال convention اللي موجود هذا، حتى اكون صريح معك مش متاكد convention. انت بتقول انه هاي ال gravity بال negative مش هيك؟ انا بعرفش هاي، بقدرش اعلق عليه، يعني ما مش متاكد. ال tool نفس الشيء، ال tool في النهاية انا عندي frame 6، مش في ال origin تبع frame 6، هلا وين بحط ال tool بالنسبة ل frame 6؟ هاي كمان transformation. فاحتمال مثلا اذا انا بهمني ال tip تبعت ال tool بالنسبة لهاي راح يكون في transformation، وهاي ال transformation راح تبين هون عبر ال z او عبر ال x، او ممكن يكون في rotation، بس عادة بتكون translation. فانا بالنهاية اللي راح اطلعه هو ال tool بالنسبة لل base. راح اطلع بالنهاية اذا عندي orientation و position لل tip تبعت ال tool راح اطلعها بالنسبة لل base، وفي T هلا راح ممكن اطلب T معين. okay ماشي، الكل فاهم هذا الجزء من هذا البناء؟